السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. رجعت لكم بحلقة جديدة اليوم اننا نساوي الصوص تبع البيستو. البيستو هي كلمة ايطالية عبارة عن يعني الصوص تبع الريحان. بعد مو شايفين انتم بالكاميرا هذا ريحان. انتم بتزرعوه ببيتكم اذا بدكم او تشتروه حاضر. بدنا ناخذ منه شي كاسة ونص ورق وبعدين بنفوت لجوا بالمطبخ ونبدا بالشغل لحتى نساوي احلى صوص او صلصة الريحان. وبنحط لها اذا بدكم كمان بندوره مجففه فبتصير صوص الريحان الحمراء او العاديه التراديشنال هي الخضراء. انا عندي فيديو عامله من قبل على الصوص البيستو الخضراء، هلا حساويها حمراء. بدها تعجبكم كثير تدعونا عليها. يلا بنبدا على بركه الله. هلا بناخذ كم مرقه مثل ما قلت لكم حوالي كاس ونص بدي. فبناخذ ورق بس ما العرق، بس الورق الكبير مثل ما شايفين. وصلوا على النبي طبعا، تقول بسم الله وصلوا على النبي. هذا بده غسيل طبعا جوا. نقوا الكبار. اوف، راح الراس. ديروا بالكم على الراس، ما تقيموا الراس. ابو مالك روح الراس. إذا شايفين بالصورة كمان في ريحان لونه بنفسجي كمان. هذا تايلاندي، هذا من تايلاند. بنزرع بالبيت كثير سهل. إذا بتخبوه من الحر إذا بتخبوه بالرقيع بيتم بالشتاء وبالصيف دائما بيطلع بعدين مرة ثانية لحاله، أو هو كمان ببزر بيطلع بنفس المحل مرة ثانية. الجو حلو هلا. وعندنا كوسة. هلا بنساوي كوسة بالفرن أو بنقليه بالزيت شوية. بنورجيكم شلون طريقة. بنحط قدامه بيستو تطلع طبخة عالمية. فهلا فتنا لجوا. معنا الريحان الورق، هذا كاسة ونص لكاستين. معها بدكم ثلث كاسة صنوبر، سنين صغار توم أو سن كبير مثل هاد. بدكم نص كاسة جبنة برمجان، بدكم ثلث كاسة زيت زيتون، بدكم شوية ملح وبهار. وأنا حضيف لها شوية بندورة مجففة مشان نعمل لها اللون الأحمر. هو البيستو أو صلصة الريحان هي خضراء، لكن حنساويها بشوية بندورة وتعطيها اللون الأحمر ويعطيها طعم أكثر وأزكى. فهلا شو بنساوي؟ عندنا الخلاط بنحط فيه ورق الريحان. شايفين أحلى الورق؟ نحط فيه الزيت ثلث كاسة، يعني حوالي 5-6 معالق. السن، الثوم، الصنوبر، البندورة جافة، الجبنة برمجان، وملح وفلفل. نغطيها ونشتغل فيها. قول بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي. إذا ناشفة بنحط لها شوية زيت شوي شوي لحتى تتماسك وتصير صوص. خلصنا. هلا نحطها في قطميز ازاز نظيف بنغطيها. بتحطوها بالبراد لاسبوع او اسبوعين، تستخدموها امتى ما بدكم. انا حساوي فيها بحلقه جديده حارجيكم اياها مع كوسه.
شاء الله جربوا بدكم تدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.